هذا وجيت مرونه كي كان من الخدمة، بديت من الباب بحال اللي خدام. هذا هو حالي، ولا ما تضحكوا عليا وديروا شي تعليق، ولكن الحمد لله افندم. حاله ما هي حاله تصبين. ما نقول لكمش واحد الحال. محمد راه كيحفظ لتحت، شوفوا الصباط فين راه عمر، ماشي انا حال خصكم ناوي واحد الحالة لا يرسل، ولكن ماشي مشكل، شوية بشوية. وسمحوا لي على هاد المنظر. ما نقول اول مرة كنشارك معكم داري هكا، اول مرة كنشارك معكم الدار في هاد الحالة، ولكن الحمد لله انا غنجمعها واللي قديت عليه غنصاوبو. الماكينة راه كتصبن، ما نقول لكمش مع ميكت عليها هاد المرة، vraiment ميكت عليها مع غير الوليدات والعطله، واسبوع عطاونا ديال العطلة، راه المدرسة كتهز علينا. كان عرسينا كيصاوب واحد البلاكه هنا في الكوزينة، تهرس هادي شحال مده 3 شهور، وجا منين جا من برا عيا ما يتحاول معاه، ما بغاش يتصوب. هو راه عارفين سنان عاد جا، وداك مده 3 شهور داك البلاكه عندي مفتوحة. غنوريكم زوين، كنصور ودائما كيبان لكم هذاك راه فين مفتوح. ومن الصباح هو مع بالطرسه قال لي غير هدا نديو للمعلم البلاكه هذاك ديها، هي فين راني حطيتها زوين، سمحوا لي. شفتوها، قالت نديها للمعلم ونصوب له ديك الفيدات ديالها ونركبو من اول بلا ما نبرزط راسي، قلت له ماشي مشكل انا عيا. هو هادشي اللي كاين خياتي، سمحوا لي على هاد التصوير واللي كان داير بداك القهوة اختكم هو ضروري، ولكن الحالة ديال الانسان اللي خدام هادي حالته. ما نبقاش نوريكم غير حاجة زوينة، نوريكم حتى الروينه. هانتوما الماكينة فين كتصب، نشوفوا شنو حاطه واحد الحالة لا يرتلى، ولكن نوريكم الارض لا حول ولا قوة، غير كنجمع ونحط. شوفوا اول مرة حالتي هكا درت الطوي ديال الماكينة وتزل عليه بالزربه، ولكن ماشي مشكل، كلشي غنمسحو وغنشوفوا الروينه. وواحد البوطه غير طيب ما كتمسح ما حتى شي حاجة. عاد غنصاوب البارح كاع تشهيت الحداكه غير في الطاجين، دار الطاجين منين صافر عبد الرحيم خويا كانوا كيدير طويجين انا وياه وناكلو، منين مشى مسكين ما درتش حتى البارح عاد درت طويجين وتعشيت به. والروينه ديالي هي هادي، انا غنبين لكم الحداكه ديالي. يلاه ما تنساوش ال partage والمتابعة، شكرا لكم الزوينات، فضلا منكم. اختكم نوال الروينه دائما. شوفوا جبت نرصيهم، راه ما نقول لكمش ما تدوروا تلقاو التسبين، راه ماشي حالتي، ولكن الخدمة الانسان اللي كيكون خدام هو مع دايرة على السخونيه كينشفوا الحوايج. ها نتوما مع الشتا راه عندنا تبارك الله والبرد، سمحوه لي على هذا المنظر، ولكن ماشي مشكل، كلشي غندور به وصح وحنا مرونين وماشي مشكل، كلشي غنصوبو ان شاء الله الحمد لله يا ربي. شوفوا الدويات اختكم، شوفوا الطبلية، يقول لي بقات لي غير في الطبلية المغربية. باش غنقول لكم خياتي ملي غنبدا، ملي كنت كنمسح الطبلة ديال التلفازه مسحت دوك الماعن لداخل، رصيتهم دوك الطباصل، وما كنتش عواله نصور، قلت غنصور كيما بغات تكون الدنيا غنصور اليوم. يلا الزوينات. زوينات عندي هذا هو ديال السياق زوين صراحة الله، هانتوما كتشوفوه ما بقاليش بزاف، كنت كناخذو من بيم زوين، هما كيقولوا الصابون عرب. اليوم عندي هاد السياقه كتبان هاد الجنون، وخاطر اخرى عندي زوينة درت بزايد باش نسيق مزيان. افندم محمد في مرة دايما عندي نسيت. افندم Yok. زوينة. شوفوا الساعة ديال البراي، يومين وانا كنقلبوا عليها. شوفوا رفت الخبز هانتوما، يومين كنقلب عليها وياه. هانتوما ولات السخونيه، حيدت الفوتاي عاود نسبر تحته ونجمع مزيان. اش غنديرو؟ امكن. صافي انا رصيت داك الكرسي راني صوبته، كنت حاطه غير 3 صوبته، وهذه حيت خليت وحده كبيرة ليا، عندي 3 من هاد الصبه هنا كون عارفين كنحطو في الصين، هي حيدتها سيقت بلاصتها. ايوا هادشي اللي كاين شاركت معكم. الشعر ما كيتقاداش، سمحوا لي زوين. لقيتهم هنا اللي بغا شي حاجة هاكا قرابين. ما عندي الكبيرة راه ليها، وهذه خليتهم غير هنايا. كنبغيش هذا خص بالكم عارفين ما كنبغيش ندير الماء بزايد والصابون باش ما يتشقش ملي كتصاوبوا. شحال مرة خويت فيه الماء وحسيت بعض المرات شي خفت يبقى يتشق، شفتوا ما خصنيش نخوي عليه الماء. الاتراك فين ما مشيتو قليل كيلقاو دايرين هكا، فين ما مشيتو تبارك الله ديما ما كاينش السخونيه، عرفتوا علاش؟ في البرد فوق الثلج. هانتوما الزوينات ساليت ديالنا اللي خصكم نوريكم شفتو معاكم. نتمنى الفيديو يعجبكم، يكون خفيف على قلبكم. هادي خلاص مسحتها، مسحت لها دوك فيها الماعن كاملين، كيسان كلشي ستفتو الزوينات، كلشي راه مستف. واش غنديرو الزوينات راكم عارفين. شد من هاد الماكلة هنا وصافي الزوينات. صافي سيد درت غير ديك الزربيه خفيفة، وحيد الزربيه الاخرى تجيبوا لي الزربيه الكبيرة كاينه، ما بغيتش نسرحها قلت معليش تجيبوا لي اخرى اللي راه في الغسالة. وصافي زوين حتى هو صوبتو السيجور ديالنا قبلوا على اختكم نوال. شوفوا كي ولا والله راكم عارفين مع الوليدات وتبارك الله، واخا الكبارين هما غير لتحت. محمد فيرمان كيتلاقى مع ولاد خالته، ما نقول لكمش كيجيو وقت المدرسة. وهذه هي اختكم نوال التواضع ديالها. ونتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، يكون خفيف على قلبكم. مسحت دوك الكراسة ان شاء الله الضوء يولي كيعجبني. انا عندي الضوء انا بمشاركة اللي كيعجبني بمشاركة. Evet تمام صافي زوين. شوف محمد مول هداي وصافي زوينات. ثاني صافي حتى هنا كنحتاجو مقصينه هنا، وغادي نمشي فيت فيرمان سندور نوريكم محمد فيرمان لبسات ان شاء الله اليوم. واش وليدات شوف غادي ما يسلك باش ما يسطنش، راك غسطنتي غسطن ما شاء الله، اللبسه داير خارج. الوليدات هما هادو الله يخلي كلشي وليداتو. تمام شو ماس وهادشي اللي كاين دابا جاي الانترنت. هانتوما كتشوفوا الدراري ما شاء الله. يلا خليتكم على خير، ونتمنى ان شاء الله الا بقى لي الوقت نبارطاجي معكم اللي كان. وقبلوا على اختكم نوال ما تنساوش الصايمه وال partage. كنشوفوا الطبلية اختكم، شوفوا الطبلية راني حادقه يا البنات. كنبغيكم كنموت عليكم تبارك الله عليكم. وخلاص الطلاكيطه والتقاشر يا زينات. اصلا هذا كنمسحو زوين هذا موكيت، راني قلت فايته كي لكم كيتمسح surtout كنمسحو ما كيبقى فيه حتى شي حاجة، وكندوز عليه بزويه نقي في التالي. وفهاد السياقه دايرة اختك نوال جوج سياقات، راه ما بلا ما تنمروا عليا عافاكم، لان راكم عارفين الوليدات ضروري خصنا نقي، وكنمسح جوج مرات ولكن ما بقى والو. باش غنديرو دابا غندخل للحمام نصوبو مزيان وعاد نكمل. جافير هنا عارفين نبغوا واحد الحكة نحكو مزيان. ايوا صافي الزوينات. ضروري دايرة هنا الدواء ودايره جافي. دابا غير كنعاود بداك الصابون وصافي، وغندوز للحمام. زوين هذا ما نصلحيش باش نحكم، كنت كنصاوبكم عارفين. كاع شديت التليفون الماء جافير حكيتو راكم عارفين، مسحتها لها مزيان هكا وناوي نعاودها وصافي خياتي. دابا غادي نصاوب طايب باش ما حتى شي حاجة، كلشي صوبتو داك الرخام ديالو شفتو سمحوا لي زوين. داير هذا في الازرق، هذاك الماء ديالو كيتيري وكيصفي داك على حساب الشعر. كاين واحد هنا الماء ديالو سبحان الله العظيم كيطيح الشعر. جوج سمانور بحثت في الانترنت ولات بدلت ال tuyau كيصفي الا كان داك كراش واش كيقولوا له، وركبت هذا. هانتوما ما شاء الله كلشي حكيتو. انا كيعجبني الحمام، عندي احسن حاجة في الدار الحمام هو يكون محكوك مزيان ونلقى الوليدات. هانتوما جيت حكيتو مزيان ودرت له قبيلة الدواء ملي كنت نمشي نصاوب الصالون لقيتو خرج الدجاج ديالو ما شاء الله. كلشي كنصاوبو معكم زوينات. شوفوا كلشي حكاه كينزل غير المسخون، ما كاينش ميكروب ولا عارفين ضروري اصلا كاين. ماشي دائما كنفزك هكا الماء، ولكن مع في السيمانة ضروري كنحكو القرجابير باش غنديرو الزوينات. الحياة هي هادوك شفتونا واش درتها معاكم اليوم. وراه كان عندي المجر هنايا وحيدتو اللي جايين عندي راهم عارفين علاش، بحكم كيفزكني كنصيق حيدت المجر كندير فيه الفوط وداكشي هكا حسن. وصافي خياتي دابا اصلا السخونيه شاعله دغيا غادي ينشف هاد ما بقاش غادي نشفو، ندوز غير السياطه ونخليه. الوقا مع اختكم نوال زوينات. صافي صوبت الحمام ومسحت ورسلت ليه داك الخلاص ديال المعدنية ديال ابراهيم سينان. هنايا ما عندي غير ديال الشعر، زيوت ديال الشعر راك عارفين. وهنا شي تتسنى صوبتهم كلشي راه ممسوح غير حتى مسحتها حطيتو كل واحد بلاصتو، كل حاجة بلاصتها وصافي. واللي كنشاركتو معكم اليوم مرا كلشي كيخمر وكلشي كينظف، غير اختكم شاركت معكم. هانتوما زوينات. وعندي المراية هنا معريه شعري ما يمكنليش باش المراية اللي باش راني فتحت المجر. وصافي خياتي مسحت مزيان هانتوما كتشوفوا. التليفون راه خوالي مستارجو راه ما كيعطينيش على الضوء. زوينات سمحوا لي قطع التليفون درت décharger وغنكمل معاكم. وصافي زوينات هانتوما اختكم نوال مسحت كلشي ما بقات حتى شي حاجة الحمد لله، كلشي مسحناه نقي. والزرابي ديالو تيتصاوبوا مزيان ان شاء الله ينشفوا. واختكم عاد تجي شي حاجة هكا. هذا التليفون غيطفى لي مستارجو زوين. الحمام انتما شفتو كي ولا كيبري كلشي صوبتو مزيان الحمد لله يا ربي. صيغتو بقى لي غير الحمام غادي نشفو ودياولو ما نديرهمش حتى غدا ان شاء الله نسبلهم ثلاثة دوك ديال. وصافي خياتي هكا كان اليوم مع صافي. هانتوما كتشوفوا سمحوا لي فيديو قطع غادي نكمل معكم. صافي صورت كلشي الحمد لله كلشي مسحته. الفيديو انا كنت كنصور معكم وقطع مسحت من الداخل وعندي المرايات هنا ما يمكنليش. هانتوما كتشوفوا لا سديت غادي نبان وانا شعري عالي. صافي كلشي صورته. بابيت حطيتهم هنايا ملي على حسب ما باش يفزقوش مسحته غسلت كلشي. وصافي زوينات صافي سالينا الحمد لله. هانتوما كتشوفوا كلشي نشفتو مسحتو بعاودتو مسيح. بكر الوليدات بقات غير الفوطات ان شاء الله نحطهم وغادي نعاود نشاف. وصافي شوفوا الحمام كي ولا غزال ما شاء الله. وسمحوا لي كنشارك معكم لي خياتي ما شاء الله كلشي تنقى. سمحوا لي قد السياقه صورتها قبيلة انتم كتشوفوا بقات كاع ما نشفت كلشي مزيان الحمد لله. بابيات حتى الغدا ان شاء الله نصوبهم مع دابا عاد تصبنوا ندوزهم كلشي في الماكينة. وصافي مسحت الباب ديال الحمام عزكم الله. وسمحوا لي راه كلشي نقي تبارك الله وكلشي كيصوب، غير كنصور معكم كي كندوز نهارين من بعد الخدمة ملي كنجي للدار، وماشي دائما. انتم شفتوا كي كان كلشي مربل، ولكن الحمد لله. واول مرة صراحة الله والله بيني وبينكم اول مرة كنخلي الدار بحال هكا. صافي ديال كلشي مسحتو، هذا ديال التيكون ديال حتى هو مسحتو مزيان صافي. انتوما ما بغيتش نصدم حتى نشوف. ردوا الحاجة غنردو نفس الكيطه صافي. دارو غير ال pochette ديالو حنا ساهلين. حياتي خصني نصاوب غير بوله لهيها ديال الحمام، ما عرفتش حقا. شوفوا راني حاطه الاخرى هذا ركبها، ما عرفتش في التصوير ما كاينش مشكل ماشي. يلا خياتي بقاو مع اختكم يلا. هما زوينات راه اللي كان غادي نصوروا معكم الروينه والتبربيره. قالت واحد الطفيله تحية ليا ما شاء الله عليها التبربير. راه اللي كان هذا الزيف مسحت به الدجاج وبقى هنايا. شوفوا اختي ديال ال potager ال placard الزيوفات تقداو لي بحال هذا الشكل هذا عندي، تقداو لي الزوينات. شوفوا سمحوا لي هادو كيعجبوني في المسيح البلاكارات. دابا سعاد اختي ملي صيفط منور البيم قالت لي ماما راه سد. دابا عاد صيفطتها لعند سعاد خالتها، قلت لها اختي صيفطي لي جوج منها عندها جديد تنشريو نعطيها وما بيناتناش باش نمسح البلاكارات الفوق ندوز عليهم. دابا اصلا نبدا غير هنايا لتحت وانا معكم. وعندي واحد النسكافيه اختكم غير كنشرب في القهوة ملي كنكون خدمت الشغل ضروري القهوة باش غندير الزوينات. واللي كان كنشاركو معكم اخياتي. سمعوا الماكينة الصداع، هادشي اللي كاين اخوتي. شوف هاد القهوة هادي زوينة النسكافيه مع حليب فيها كلشي، هي اللي كتعجبني وراسي ما كيحرقنيش سبحان الله العظيم. كنت واحد شي الدار راني درتها كرس راسي الطبلية، دابا نبان لكم شي دجاجه شي مراية زعما تقصد. تسمحوا لي الزوينات. ودابا عاد قولوا لنا ولا يلا سمحوا لي اتراكم بلين باتاي. انا حتى انا كنشرب اتاي وكنقهوه فوق الشعر. هانتوما والصباح عندي الخدمة هي الزوينات، خصني نسالي باش نتكا شوية عاود. ايوا هادشي اللي كاين خياتي، الحمد لله كلشي راه نقي لداخل غير دابا غنديرهم في الماكينة اصلا واخا هكاك. سمحوا لي الصداع الماكينة خدامه. كلشي غيتحك ان شاء الله. الريحة ديالو كتغلبني شوية، ما كيخلي حتى حاجة صراحة ما كينفع. ندير اللي كات باش ما تطلعش الصباع. سبحان الله الا في الخدمة اللي كندير اللي كات هكا في الطياب وفي داري ما كنبغيش ندير، ما عرفتش علاش والله. شنو ندير؟ ها نتوما كلشي حكيناه. ايوا نبقى مزيان زوين، نخلي الزيت شوية تاه. تمام فيرما. هانتوما الزوينات كلشي يضحك. الحلفه عندي المغرب كان جابتها اختي وتقالات وكوثر مسكينه، تحية ليا اختي كوثر الوجديه والبركانيه. هانتوما الزوينات. كلشي صوبت مزيانه. هادي ما تحيديش تجيك السما تقادالي شي مشكل نبقى مرة اخرى نديرها تصب. فيما نابيوس نشوفو مع الجاي ما شاء الله عليه. الا الدراري شي حاجة زعما كنرجع غير اما ساليت نكون سالات. وصافي خياتي، مسحت الفران، مسحت لكم الصابون، هانتوما كتشوفوا زلع قدام الماكينة. الحمد لله كلشي ساليتو، الحوايج ما تصاوب. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم. يلا خياتي، الحمد لله. حطيت هنا تنوضي شوية المقرونيه تبغي ما نردها بلاصتها. هانتوما زوينات كلشي مسحتو، شوفوا كي ولا كيبان. خاص الماكلة كطيب ما والو تسالي. منها كنجمع من هادي الوليدات الماكلة ديالهم. شوفوا كي راس البوطه بقى غير شي حاجة ماشي مشكل هنا. هانتوما كلشي كيشعل، الماكينة شعلت عليها وصافي خياتي كلشي مسحتو. القهوة حتى هي صوبتها كي قلت لكم، بقى والو ان شاء الله يا ربي. هانتوما اختكم نوال اللي كنشاركت معكم. ايوا واش غندير، ضروري مسيح. هانتوما شفتوا، لا انا راه حير ملي كتصوت تسالي شغالك واو كترتاحي. هانتوما خياتي سمحوا لي على الربل اللي كنت قبيلة صورت لكم، وانا مازال كنصبن. شو الماكينة عاد سالات، الفران تا هو درت له مسحه مزيان، بقى لي غير هذاك نردو بلاصتو كي قلت لكم داك البلاكار وكلشي صورتو خياتي. تبارك الله عليكم، هانتوما كلشي صورتو زوين. تا مسحتهم باش مابقاش ما حاطه غير هادو اللي كنحتاج حدايا وخلاص. هادو هما هنايا مصوباهم بلايصهم. نتوما كتشوفوا الزوينات، كيعجبني حاجة ترتب بلاصتها. هذيك اختها فين راه صيفط كلشي كنفرش اختكم، اختي بغات سكين جبير وصيفطها بالقرعة ديالها، عطيها ردات هي كتعطيني ونعطيها جيران. انا واختي في الغربة مكانش عندي خيتي، والله الا شي حاجة زوينة في الحياة كتكوني لكم مغربه وحدك حبابك. اللهم لك الحمد يا ربي انا وخيتي ووليداتنا. يلا خياتي درت الماء زايد. ها انتم الزوينات، هنا الجليج ما كاينش مشكل، كندير الماء. ها انتم خياتي اصلا دوزت لهم سبيناتو غير نقيم عندي هنايا الدرج لتحت. هانتوما خياتي كنلقاش لي صورنا، كنصور وسيق ما كيصلح، يسمحوا لي على التصوير وقبلوا عليا. وكنبغيكم مشاهدي العزاز، وبلي قسم كنشارك معكم واخا الخدمة والدار اختكم نوال، قلت ندير فيديو مع المشاهدين العزاز ونبارطاجي معاهم الحياة ديالي. دابا زوينات غنعود لتحت ان شاء الله يا ربي. مشيت للتصبين عندي الحديدة نحدد الحوايج عندي بلا والو ما نقولكمش، ولكن ماشي مشكل خصي بعدا اصلا لحد المدرسة الاثنين عندنا مدرسه، سمحوا لي زوينات. ايوا خصني هاد اليومين ان شاء الله يا ربي نبقى العمر بحال نقدروا لوليداتنا. هانتوما خياتي صافي، انا باش قلت لكم شوفوا هو بسبريتو وهذا كنصاوب دابا ساليت. جامع الطبلة بعدا ديال كان كيحفظ فيرما، قلت له جمعها عاد طلع وراه جمعها الحمد لله. الحمد لله يا ربي. زوينات مرة اخرى من صبت اللوبيا، كنت غنديرو شوية المقرونيه الساعة. اللوبيا كانت عندي فاسكه درتها شوية مرطه في الثلاجة ودرتها غير نصيب عشوائية. زوينات ديالي نتمنى تعجبكم. شوفوا هانتوما البصله ومطيشه درتها نصيب مغربي، زعما نصيب عشوائي وصافي. البصله غليظة وكما عارفين المعدنوس ما لقيتوش ما درتوش، ولكن جات زوينة. نتوما هي الخير بارك عليها طابت ما شاء الله. دابا محمد فرمان كيموت على اللوبيا، حتى ما كنتش غنديرها شوية المقارونه ديال سمانون، شتا عيانه حتى هي غادي تسافر وكتوجد راسها، قلت ماشي مشكل. وانتم كتشوفوا كي رديت الكوزينة مرة اخرى غنشارك معكم شي دوره فيها. والله الا عييت واحد البلاكارات صوبتهم. ومسحت كلشي الحمد لله يا ربي. نتمنى الفيديو يعجبكم، كون خفيف على قلبكم وتبارك الله عليكم. ها نتوما الزوينات، نتوما اختكم غير السارجو راه تما، شوفوا كي ولات الكوزينة مرة اخرى. ها نتوما هادوك راهم غير ديال التصبين الشباكي، راه نديهم البانكو ملي كنسالي، راكم عارفين كينفعوني. ها نتوما خياتي، شوفوا نهار تسد الماكينة الماعن اللي حيدت كنغسل الكيسان، سمعت حكا ديال الفرما ما شاء الله. هادو ديال البلاكار من خويتهم داكشي ديال اللوبيا وكان الروز وداكشي كلشي غسلته وخليته هنا ينشف حتى الصباح وردو لبلاصتو، لان عييت الزوينات. هادي مع شوفوا حطيت باش نديرو نحطو الغديوه وصافي خياتي. نشارك معكم البلاكار، شوفوا كردت كلشي، قلت لكم في الاول ما كنتش عواله الساعة خويت تما عييت وقلت لكم ما عنديش كي ندير، وليت حيدت هادو. عندي واحد البلاكار صغير البانكو جبتو، وداك اللي ما جايينش هنايا حيدتو ديتو للبانكو، غيرتو صافي على حساب ما كيجينيش هذا ولا اخر هكايا على الوجه وكلشي مسحتو الزوينات. كي كنشارك معكم دائما هذا هنا اللي شي زايد ديال الحلوة واللي ما كنحتاج العطريه زايدة عندي هنا دايراها. هانتوما خياتي، نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. السميده والسكر والحلويات راكم عارفين كلشي كيعجبني ندير الحاجة بلاصتها. هانتوما داكشي ديال المقارنة المقرونيه les pâtes وداك التخربيق وصافي. بلاكار كلشي مسحتو. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم ويكون خفيف على قلبكم، وراكم تبارك الله كلكم كتصوبوا. وراني هادوك اللي تقول علاش راني فشكت معكم في الاول، هذيك غير ما كنحتاج ديك ملي كندير الدور مع عمران المحاشي بزاف كنحتاج ديك الطاوه الكبيرة باش راني مخليه، وهذيك في العيد الكبير كنصاوبوا فيها اللحم مشوي، الطاوه حتى هي كم شفتوها قاول مع الاتراك كيعرفوها، ما عنديش فين غنديرها، قلت ماشي مشكل وخلاص. هاد دايرة هنا راكم شايفين هذه ديال البصله وديال البطاطا وتا ديك البصله وديال البطاطا، ولكن انا كنخدمها لل dessert زايد بحال كتفاح في هذا البرد والتشينا فيه كيكون زايد المنظري كنخدمها. كلشي نقيتو الحمد لله يا ربي. والبلاكار اللي خرجت للبار اللي كاينه خياتي كلشي نقيتو، بقى لي هذاك البلاكار تيركبو عاوتاني ولا يصوبو المعلم كي قال هو، والماكينه راه ديال صافي ساليت. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، كون خفيف على قلبكم. تشحرت اتاي راسي غيجي خصو اتاي، وعندي الكراسة ديال الطبلة هنايا خصني نجيبهم وصافي الزوينات. شوفوا راه الجو برا كلشي راه راكم شاركت معاكم كلشي صبنتو الحمد لله حتى الريدويات. غنوريكم هنا شنو عندي خصكم وباش شوف بنادم ما يقويش عليه القش. انا بقيت كنشري ونحط نشري ونحط، ندمت البلاكارات اللي عندي تحت عامرين. تمام هي جالسة محمد فين قال ماما جات اجرتي تمام، ودايره هادو غير ديال البلاستيك وجو عند المدرسة اللي كيديو فيهم كما عارفين الوليدات، وديال القاعي ديال الماء، وديال خلاص ديال العصير وداكشي اللي كنحتاج حطيتهم هنا. وبانيوات ما كنحتاجهمش هذوك بزاف حطيتهم راه فينا، وديك الماكينة ما كنحتاجهاش، وهذوك ديال الثلاجة نتوما كتشوفوا سمحوا لي الزوينات حتى هما، وراكم عارفين كلشي عمرتها في هذا البلاكار اللي ما كنحتاجوش بزاف. كنخرج شي ما بغيتش نخرج داكشي القطاني وداكشي كلشي درتو لهيه. وهذا كان عندي هاد البلاكار الزوينات في البانكو وما جانيش ليا، كان جاني لها فين نقول لكم يجي زوين حدا خو، ولكن ما جاش حطيته هنا. واخا راه كاين السرجم، ولكن السرجم كيبقى محلول من الفوق ماشي مشكل واخا نسدو ولا. هادشي اللي كاين الزوينة شاركت معكم بسكويت يميا جاكسون يا براك، هاد البسكويت وغنتغداو تمام. دابا غنحطوا الماكلة. هادشي اللي كاين زوينات. انا كنهضر معكم قبيلة كنصور وهما جاوني الزرابي. يلا نتمنى ان شاء الله شوفوا هادو راه بقاو خاويين الزوينات. ها الزوينات عرمي كارطون. شوفوا الزرابي جاوني ديال الصالون غادي ندخلهم. شفتوا ورصيت هادشي ديال الصبابطه الزوينات وصافي. هانتوما بعدا نقيم غنسرحهم وتنتغداو ان شاء الله يا ربي. اللي كان شاركتو معكم، نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، كون خفيف على قلبكم وتبارك الله عليكم الزوينات. غنمشي نتغداو، الوليدات راهم جاعوا، وغي انا ومحمد فرمان. تا ابراهيم ما كياكلش اللوبيا بزايد، مشى ياخذ كيبغيش اللوبيا فيها مطيشه وبصله زعما. اللي بغيت نقول لكم سمحوا لي الزوينات، مشى ياخذ شي كفته عندنا واحد ساندويشات، قلت له ماشي مشكل. يلا نحطوا اللوبيا ديالنا ونشوفوها كي راها. صافي الزوينات اللوبيا كان خصها تزيد شوية طيب، ولكن مع الدراري كما عرفوا محمد فرمان جا انا جات زوين نمشي نتغدى اللي قسمنا انا ووليداتي. يلا خليتكم على خير، نتمنى الفيديو يعجبكم، كون خفيف على قلبكم وتبارك الله عليكم.